بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلابنا الأعزاء في كل مكان. اليوم راح نكمل المحاضرة السابقة اللي هي الجنسية المكتسبة وحالات اكتسابها. هناك آثار قانونية تترتب على اكتساب الجنسية العراقية. ما هذه الآثار القانونية؟ أولاً آثار فردية، وثانياً آثار جماعية. أريد نعرف شنو آثار فردية وشنو آثار جماعية. مختصراً، الآثار الفردية تترتب على مكتسب الجنسية، الشخص اللي يكتسب الجنسية تترتب فقط هذه الآثار عليه هو. أما بالنسبة للآثار الجماعية فهذه تترتب على أفراد أسرته اللي هم الزوجة والأولاد. بداية، الآثار القانونية الفردية لاكتساب الجنسية. أولاً، انقطاع علاقة المتجنس القانونية والسياسية والروحية بدولته الأصلية، وارتباطه سياسياً وقانونياً بالدولة التي منحته الجنسية الجديدة. احنا كلنا نعرف انه هي الجنسية هي علاقة او رابطة قانونية وسياسية وروحية. فهذا الشخص المتجنس راح تنقطع علاقته قانونيا وسياسيا وروحيا بدولته الأصلية. مثلا لو عراقي تجنس يقطع صلته العراقية بدولته، يعني يقطعها قانونيا وسياسيا وروحيا، ويرتبط سياسيا وقانونيا مثلا وروحيا بالدولة اللي راح تمنحه الجنسية الجديدة، لأنه هو خرج من جنسية ودخل بجنسية دولة أخرى. ثانيا، حرمان مكتسب الجنسية المكتسبة من التمتع ببعض الحقوق والامتيازات حرمانا مؤقتا. شنو هذا الحرمان المؤقت؟ إيش يقصد به حرمان مؤقت؟ يقصد به فترة معينة، هذه المدة المعينة تسمى الريبة. ممكن يجي سؤال، ما المقصود بمدة الريبة؟ تقول الريبة هي مدة تشترطها التشريعات للتأكد من قابلية مكتسب الجنسية لممارسة هذه الحقوق ومدى ولائه تجاه الدولة، وبعد انتهاء هذه المدة يحق له أن يتمتع بهذه الحقوق بمجرد انقضائها دون الحاجة إلى اتخاذ إجراء قانوني. هذه المدة المؤقتة هي 10 سنوات. 10 سنوات هي مدة أقامة المتجنس. بعد ما يقيم المتجنس 10 سنوات في هذه الدولة، بعد يحق له تلقائيا بمجرد ما تنقضي هذه المدة اللي هي مدة الريبة أنه يتمتع ببعض الحقوق والامتيازات، كأن مثلا يكون عضو في هيئة برلمانية أو وزيرا أو عضوا وهكذا. أما بالنسبة للنقطة الثالثة هي حرمان مكتسب الجنسية من التمتع ببعض الحقوق والامتيازات حرمانا مطلقا، يعني حرمانا مؤبدا. احنا سابقا قلنا مؤقتا وسميناه مدة الريبة، حاليا مطلقا مؤبدا. يعني منو هذه الحقوق اللي ممنوع منها مكتسب الجنسية؟ انه لا يجوز لغير العراقي الذي يحصل على الجنسية العراقية وفقا لأحكام المواد 4 و7 و11 من حالات اكتساب الجنسية ان يشغل منصب رئيس جمهورية العراق ونائبه. يعني هاي مطلقا انه ما يحق له يتولى منصب رئيس جمهورية العراق ونائبه. ليش؟ وذلك لخطورة هذه الوظائف والمناصب على حياة الدولة. هذه اللي الآثار القانونية الفردية، 3 آثار قانونية فردية تترتب على مكتسب الجنسية. زين، ما هي الآثار القانونية الجماعية؟ هسه راح نجي على الجماعية اللي هي على الزوجة والأولاد. راح ألخصها لكم بنقطتين. تقول أولاً، تمتد آثار مكتسب الجنسية إلى أفراد أسرته اللي هم الزوجة والأولاد، وعلى أولاده غير البالغين سن الرشد، كما في التبعية. من قلنا تبعية الابن الغير بالغ سن الرشد المن لأبيه، يكتسب الجنسية وفقا لأبوه أو تبعا لأبوه لأنه هو غير بالغ سن الرشد. ثانيا، أعطى المشرع العراقي للمرأة الحرية في اختيار جنسية زوجها أو تظل على جنسيتها الأصلية. يعني المرأة العراقية أو غير العراق المرأة العراقية المشرع أعطاها الحرية والاستقلال
يا أما يحق لها أنه تدخل بجنسية زوجها الأجنبي وتحافظ على جنسيتها العراقية، أو تعلن رغبتها بتخليها عن جنسيتها العراقية وتروح تدخل بجنسية زوجها، فهذا الشي خصها. المشرع العراقي أعطاها الحرية والاستقلال. هسه نشرح جنسية الأشخاص المعنوية وأسس تحديدها. بالأول نريد نعرف شنو الشخص المعنوي. الشخص المعنوي هي فكرة تقوم على الافتراض القانوني أو الاعتباري، وذلك بإعطاء الشخصية القانونية للشخص الغير طبيعي استنادا لحكم القانون، لكي يستطيع أن يتحمل الالتزامات واكتساب الحقوق شأنه في ذلك كالشخص الطبيعي. احنا كنا نعرف انه الشخص المعنوي هو دوائر او مؤسسات او شركات او سفن او طائرات، يعني الاشخاص المعنوية هاي يسمونها. اكو اشخاص معنوية تابعة للقانون الخاص، واشخاص معنوية تابعة للقانون العام. ما هي الاشخاص المعنوية التابعة للقانون العام؟ الدولة اللي هي الشخص المعنوي الاكبر من اشخاص القانون الدولي العام. أما بالنسبة للأشخاص المعنوية التابعة للقانون الخاص اللي ذكرناهن هسه، اللي هن السفن، الطائرات، المنقولات، الشركات. زين، ما هو تحديد الطبيعة القانونية لجنسية الشخص المعنوي؟ أنا شلون أحدد هذه الطبيعة القانونية لجنسية الشخص المعنوي؟ شلون أعرف إنه هذا الشخص المعنوي يتمتع بجنسية أو يقدر يكتسب جنسية؟ هذا الجواب كان مسألة خلاف بالفقه، ذهبوا إلى اتجاهين. الاتجاه الأول إيش قال؟ هذا الاتجاه نكر جنسية الشخص المعنوي. الاتجاه الأول هو الذي ينكر جنسية الشخص المعنوي، هذا رفض إعطاء الجنسية للشخص المعنوي، ما أعطاها لا لشركات لا لمنقولات لا سفن لا طائرات. ليش؟ لأنه كانت الجنسية بالنسبة إلى ضربا من المجاز وحيلة افتراضية. يعني شلون ضربا من المجاز وحيلة افتراضية؟ استند إلى حجج، بهذا القول استندوا إلى حجج. ما هذه الحجج؟ أولا إن فكرة الجنسية تقوم على اعتبارات قانونية وسياسية واجتماعية وروحية بين الشخص والدولة، وهذه الاعتبارات لا يمكن تصور توافرها في الشخص المعنوي، لأنه عبارة عن فكرة مجردة من المشاعر الإنسانية. يعني شلون؟ قال إنه هي الجنسية هي رابطة قانونية سياسية وروحية واجتماعية. هذا الشيء يربط الفرد بالدولة، وهذا الإنسان عنده مشاعر إنسانية وإلى ارتباط بالدولة. بس أنا من أجل الأشخاص المعنوية اللي هي الشركات، المؤسسات، الطائرات، هذه أشخاص معنوية ما عندها مشاعر إنسانية، مجردة من المشاعر الإنسانية، لا عندها اعتبارات قانونية لا سياسية لا اجتماعية. احنا اللي نعرفه انه الجنسية رابطة قانونية سياسية اجتماعية روحية. هذا الشيء من نرجع له ما متوفر بالشخص المعنوي، هذا فقط موجود بالفرد، فقط بالإنسان. فقالوا هذه الأشخاص المعنوية هي مجردة من المشاعر الإنسانية، أنا شلون أعطيها جنسية؟ فكان هذه حجتهم الأولى. الحجة الثانية قالوا إن وظيفة أحكام الجنسية تقتضي قصرها على الأشخاص الطبيعيين وعدم منحها للأشخاص المعنوية، لأن الجنسية هي أداة لتحديد عنصر السكان في الدولة، والذي يقتصر على الأشخاص الطبيعيين فقط، ولا يمكن أن يدخل الشخص المعنوي ضمن تعداد السكان. إيش قالوا؟ قالوا بتعداد السكان الفرد هو ضمن السكان، لأنه الشعب هو ركن من الدولة، فهؤلاء السكان أوزعهم بالسكان عن طريق الجنسية. الجنسية راح تكون أداة أو وسيلة لتوزيع الأفراد بهذه الدولة، فهذول الأفراد أو الإنسان هم عندهم مشاعر إنسانية، فبالتالي أعطيهم جنسية، لأنه هذه الجنسية راح تربطهم روحيا بالدولة. بس من أجل الأشخاص المعنوية أقول إنه هم مو من ضمن السكان الأشخاص المعنوية، فأنا شلون أنطيهم الجنسية؟ فكانت هذه حجتهم الثانية. أما بالنسبة لثالثين هو عدم تمتع الشخص المعنوي بالحقوق اللازمة للشخص الطبيعي، كحق الانتخاب والترشيح وتقلد الوظائف العامة، وعدم تحمله لبعض الالتزامات ذات الطابع السياسي كالخدمة العسكرية. فالعلاقة بين الشخص المعنوي والدولة هي علاقة تبعية.
هناش قالوا الشخص الطبيعي يقدر ينتخب، يقدر يرشح، يقدر يعني ياخذ وظيفة، يقدر يلتزم بالالتزامات او الوظائف السياسية، يقدر يروح خدمة عسكرية. بس هاي الشركات او الاشخاص المعنوية مثل ما يذكرها ما إلها حق، لا لها حق الترشيح، لا للانتخاب، لا كذا، فهي ليست مثل الشخص الطبيعي. فكانت هذه حجتهم الثالثة، فوصفوا علاقة الشخص المعنوي بالدولة هي علاقة تبعية. أما الاتجاه الثاني لا، الاتجاه الثاني مو مثل الاتجاه الأول. الاتجاه الأول رفض ينطي الجنسية للأشخاص المعنوية، بينما الاتجاه الثاني لا، ذهب إلى ضرورة الاعتراف بالشخص المعنوي ومنحه الجنسية أسوة بالشخص الطبيعي. زين، استندوا بذلك إلى مسوغات. شنو المسوغات اللي استندوا إلها اللي حتى يثبتون إنه ضرورة إعطاء الجنسية للشخص المعنوي؟ أولا قالوا الشخص المعنوي مثل الشخص الطبيعي. شلون؟ قالوا ليس من الضروري أن يتمتع بالحقوق السياسية حتى يكتسب الجنسية. مو شرط الشخص المعنوي عنده حقوق سياسية أنه يرشح وأنه ينتخب وأنه يروح خدمة عسكرية حتى أنطي الجنسية. ليش؟ قالوا لأن هناك من لا يتمتع بالحقوق السياسية من الأشخاص الطبيعيين ومع ذلك تثبت له الجنسية، كالأولاد الصغار. الطفل الصغير اليوم ما يحق له يرشح، ولا يحق له ينتخب، ولا يحق له يروح خدمة عسكرية، مو يعني يلتزم بهذه الحقوق، ورغم هذا الجنسية ثبتت إلى منذ ولادته. فقالوا الجنسية هي تبعية الشخص للدولة. فأنا اليوم من راح أنطي الجنسية لهذه الشركة فراح أقول هذه الشركة أثبت تبعيتها للدولة. فكانت هذه أولا. ثانيا أن وظيفة أحكام الجنسية لا تقتصر على الشخص الطبيعي، وإنما تشمل أيضا الشخص المعنوي، وإن عدم شموله بإحصائيات السكان لا يغير من الأمر شيئا، ذلك أن قوة الدولة تقاس بالوقت الحاضر بمتانة اقتصادها وقدرتها في مواجهة التحديات وليس بكثرة السكان العددية. يعني شلون؟ قالوا انه انا مو انظر لهذه الدولة انه عدد سكانها هواي وافرادها هواي هاي دولة قوية بوقتنا الحاضر. لا، اليوم الدولة اللي اقتصادها قوي وتقدر تثبت قدرتها في مواجهة التحديات هي هذه الدولة القوية. فاني اذا ما انطي جنسية للطائرات وللسفن وانطي جنسية للشركات، هاي اقتصاد هذه الدولة ما راح يكون قوي، فاني ما الي غرض بعدد افرادها هم هواي. فكانت هذه النقطة هيك توصل الفكرة. ثالثا أن الاعتراف بجنسية الشخص المعنوي يؤدي إلى حل مشكلة تنازع القوانين وتحديد القانون الواجب التطبيق الذي يحكمه. يعني أنا اليوم من أنطي الجنسية للطائرة، والطائرة الطاقم مالتها مصري ومتوجهة للكويت، واثناء توجهها للكويت مثلا حلقت على سماء غير دولة، فبهذه الحالة حصلت ولادة الأم حصلت على الطائرة أثناء تحليقها مثلا على دولة الإمارات. زين، أنا بهاي الحالة شنو؟ أنطيها جنسية الجو الإماراتي، لو أنطيها جنسية الطاقم المصري، لو أنطيها جنسية دولة الكويت، لو شنو؟ فبهاي الحالة أنا من راح أنطي جنسية لهذه الطائرة راح أحل هذه المشكلة اللي هي مشكلة تنازع القوانين. وإحنا كنا نعرف أنه مشكلة تنازع القوانين هي مشكلة تنازع أفراد وليست سيادات دول. فيقول أن الاعتراف بجنسية الشخص المعنوي يؤدي إلى حل مشكلة تنازع القوانين وتحديد القانون الواجب التطبيق. إحنا كنا نعرف أنه إذا حصلت ولادة على طائرة الطفل ياخذ جنسية الطائرة، إذا كانت الطائرة عامة ياخذ جنسية الطائرة. شنو جنسيتها؟ مصرية، ياخذ الطفل الجنسية المصرية. ما لنا غرض وين هبطت الطائرة، وين حلقت الطائرة، منين انطلقت الطائرة، ما لنا غرض. المهم هو وين انولد على الطائرة والطائرة عامة فراح يكتسب جنسية الطائرة. فأني من راح أعترف بجنسية الأشخاص المعنوية مثل الطائرة فراح أحل مثل هيك مشاكل ولادة على الطائرة، وأعرف يا جنسية وأحدد القانون الواجب التطبيق. رابعا
إن الاعتراف بجنسية الشخص المعنوي يؤدي إلى حل مشكلة مدى تمتع الشخص المعنوي الأجنبي بالحقوق اللازمة في الدولة والتي يطلق عليها بالمركز القانوني للأجانب. مثلا لو عندنا بالعراق إحنا شركة أجنبية، كأن هذه الشركة تكون ألمانية، فهذه الشركة الألمانية شنو الحقوق اللازمة إلها بهذه الدولة العراقية؟ فأني من راح أعترف بجنسيتها هي كشركة معنوية راح أحل مثل هيك مشاكل، وراح أعرف إنه مدى تمتع هذه الشركة بالحقوق اللازمة إلها بالدولة. أحبتي الطلبة، وصلنا إلى ختام محاضرتنا لهذا اليوم. نكمل محاضرتنا القادمة إن شاء الله. مع السلامة.